وعلم التوحيد وامر بالاسلام الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله, لله الحمد ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي هادانا الى أسدار السلام صلى الله عليه وعلى اله وصحابه الذي قاموا بقام الحكم وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله فيا لهم من كرام وسلم تسليما كثيرا أم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيدا شرع لكم فيه ما آمال وأخرى قد سبقت في قدوة قبل أن هذا العشر ذبح الأضحية بالإخلاص والصدق النية وبين نبي وسفياً صلى الله عليه وسلم وجوهها وفضائلها ودوام عرواها وأمتي من سناني من كتب الفقه مسائلها الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد فقد قال عليه الصلاه والسلام ما عمل ابن ادم من عمل يوم النحل احب الى الله من وهرط الدم وانا ليتي وأن لا ياتي يوم القيامه بقولها وشعرها وظرفها وان ما لا يقى من الله بمقال قبل أن يقابل أرض فطيا بها نفسا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر, أكبر الله أكبر لله الحمد وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذا الأضحية قال سنة بكم إبراهيم عليه السلام قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل سالة حسنة، قال السَّيِّن مِنَ يا رسول الله، قال بكل سيئ من الصوف، الحسنة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد وقال عليه الصلاة والسلام من وجد سعة لي أن يضحي فلا يضحي فلا يحضر ما صلنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر, الله أكبر, لله, أكبر لله الحمد وقال ابن عمد أضحي يا يومان بعد يوم الأضحى وعن علي مثله وهذا بعد من الفضائل وتعلموا من العلماء المسائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله رحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخر لكم لتكبر الله على ما هداكم وبشر المحسنين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم <applause> الحمد لله استغفر واستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رصد ما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا

قال النبي صلى الله عليه وسلم رحم امتي وامتي ابو بكر الصديق رضي الله تعالى واسدهم في امر لو الخطاب رضي الله تعالى واستقهم حياه عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى الله علي رضي الله تعالى وفاطمه السيده سائر الجنه رضي الله تعالى عنها والحسن والحسن السيد السباب حي الجنه رضي الله تعالى عنهما وحمزه وصد الله سر صليب اللهم اغفر لعباس رضي الله تعالى ووالده مغفرة ظاهرة وبات ناظرة جنبا الله الله في اصحابنا تتخذ مرضا من بعد فمن احبهم فبحب احبهم ومن ابغضهم فبغض وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم وسلطان ذل الله في الأرض من انا. سلطان الله في الأرض أهانه الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون <applause> فاذكروني أذكركم واشكروا ولا تكفرون chocolate